السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان. اليوم غادي نتيستي واحد الكاميرا جديده. شريتها من واحد صديق ليا، وحتى هو شراها من علي اكسبريس. المهم قال لي الا بغيتيها هذا، وعجبتني صراحه. غادي نوريها لكم دابا واحد شويه. غادي نتيستيوها في واحد التراجي ديال 44 كيلومتر من اكادير حتى الهواره ولا التيمه 44. اللي ما كيعرفش هواره هي مدينه زوينه كاينه ما بين اكادير والتارودان، غتشوفوها في الخريطه دابا. يلا ركبوا من ورايا وديروا الكاسك. الكاميرا هي هذه، سميتها دي اي ولا تي اي، عاد على زادو هذيك اي. المهم كاميرا كتشبه بزاف الجو برو، ولكن ماشي بحال جو برو. هذه ضروري خاصها الكليغاج يكون مزيان باش تصور مزيان. بالنسبه للناس اللي يلا بادين، هي رخيصه، كدير تقريبا 1000 درهم. جربتها في الدار، يعني في هذا، ولكن زدت لها لوميير مزيان. يعني نوريكم ان شاء الله كيفاش تصنعوا واحد تروك ديال لا لوميير، ولكن بالنهار زوينه. غنشوفوا ان شاء الله التيست يعني في هذا التراجي اللي غناخذو ان شاء الله. وغادي ندير هاد الكاميرا نسقها في الكاسك هنايا. يلا على بركة الله، ليتس جو. حنا وصلنا للهواره، واستوقفني مجموعه ديال الرسومات ديال الفنانين تبارك الله عليهم، فنانين شباب. ها هما فين كيصوروا، تبارك الله عليهم، والله الا صور رائعه جدا. داروا كاليغرافي
وكاينه لهي واحد الصوره غادي نصورها من دابا ان شاء الله، صور رائعه كما كتشوفوا. حنا صورنا التراجي ديالنا بهاد الجو برو المزوره، ولكن غادي غلط ديتاي